الضبع حيوان مفترس من فصيلة الثدييات، بيتميز براسه الكبير وفكه القوي وليه رجلين أمامية مقوسة أطول من رجليه الخلفية. بيغطي جسم الضبع فرو خشن لونه رمادي يميل للأصفر ومنقط بالأسفل، ووزنه من 45 ل 82 كيلو جرام وطوله من 100 ل 120 سنتيمتر. بيتغذى الضبع على الأرانب البرية والطيور والزواحف، وبيقدر يبلع 14 كيلو جرام من اللحمة دفعة واحدة. متوسط عمره حوالي 25 سنة، وبيعيش في أفريقيا ومنطقة الشرق الأوسط وتركيا والهند.